الدراري، هذاك الليد اللي شريت بدرهم خرج ليا معوق، هنا زرق هنا خضر صفر. هاد البلاصة ما خداماش. شوف هاد ال partie كاملة ما خداماش. وشي وليدي يا وليدي، وانا شاري بدرهم بالسلامه، شنو كنتسنى منه يصلح ليا السوارخ؟ لو كيتبدل نشوفو. راه شريتك بدرهم، زعما راسك خدام مزيان اصاحبي. بما انه الحمد لله واخيرا ولا عندي بيتي بوحدي، قررت انني نبدا معاك واحد ال concept، واحد ال contenu اللي كنت كنبغيه من الصغر صراحة الله، وما كانش عندي ليه الامكانيات. ولكن دابا الحمد لله والشكر لله لا عندي بيتي بوحدي، واللي هو كان صراحة واحد العرقله كبيرة اللي ما خلتنيش انني نبدا هاد ال concept اللي بغيت نقول لكم دابا. ال concept شنو هو؟ ماشي ديال الضحك، ماشي ديال اللعب، لا لا لا، داكشي فيه المفيد. قالتها الوالده، المفيد سيدي. وال concept اما هو داكشي ديال الحطوطه وكذا، داكشي ديال ال outfit وكذا، داكشي الحطوط، كتجيب سبرديله كتلبسها مع الدراري كذا. كي جاتكم هادي؟ داكشي مناسبة وما عرفتي ما تلبس، انا غادي نعلمك اليوم شنو تلبس، بحال هاد الماركة هادي، فهمت؟ بحال هاد النوع ديال ال contenu. انا كنموت على هاد اللعيبة ديال هاد ال hit نتاع الحوايج. هذه هي البلاصة فاش غادي نبقى نصور ان شاء الله باذن الله، الا ما جاب الله ما احسن. غادي نبقى نصور هنايا ان شاء الله باذن الله. ما بغيتش نخليها بحال هكا خاوية بحال الوجه ديال شي وحدين. والله ما كتنبت ليا اللحيه، بالله ما راكم كتلبس ليا، والله تنخليها، بالله ما غاديش نخليها بحال هذا البيت هكا ملط. donc اول حاجة معنا واللي غادي نديكوري بها ان شاء الله هاد البليصه اللي غنبقى نصور فيها هذاك ال contenu اللي قلت لكم قبل، هو هاد الليد هذا. هذا كيبان قديم شوية حيت صراحة قديم اصلا شريته غير في سوق الحد. مالك اصاحبي، شنو كتسناني نقول؟ عرفتي شحال باش شريت هذا؟ شريته واقيلا واش بدرهم ولا 2 دراهم، وحق الله ما كنكذب عليكم. شوف قداش. ما علينا، شوف ها هو بدرهم ناضي ناضي. دابا غادي نديكوريوه هنايا ان شاء الله، ندورو مع الباب هكا هكايا حتى لتحت. غير هو عندي واحد المشكل، مشكل واحد اللي يا مثلا الا دوزت الكابلي مثلا من تماك حتى لتحت، ما عنديش شي prise تماك اللي غادي نشعل به هاد الليد هدايا، يعني مشكل. شو ال prise فين عندي؟ شوف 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 prise، يعني كي غادي يبان معيق اصاحبي الا دوزتو بحال هكا، فهمت؟ غادي يبان شوية معيق. كاين حاجة كتجيب لينا فكرة. خليكم مع الفيديو باش ما نطولوش الهضرة بزاف، فهمتيني؟ نجيبو سكوتش ديال double face هو باش غادي نلصقو داك الليد مع الكادر ديال الباب. غيرهم الكثير، غيرهم الكثير ساهموا في هذا الانجاز. حذاري. هنايا غادي نكون لصقت هذاك الليد في الباب كامل، نشعلوه ونشوفوا ال résultat كيفاش غتطلع. شوف شوف، هذا rose، هذاك زرق، هذاك ما خدامش. كون جيت واحد جديد حسن ليا وحق الله العظيم. شوف نبدلو، راه عندي télécommande ديالي، نديرو الصفر. ايه الصفر هادشي اللي خدام. نديرو ال rose نشوفو ال rose هادشي اللي خدام، هداك الشيء كامل زرق. تكنولوجيا. نجربو الخضر نشوفو، ما خدمة ما والو اصاحبي. او قبيلة انا ونلصق وانا نقطع في الاخر ما خدامش. راه شريتك بدرهم زعما راسك خدام مزيان اصاحبي. ديرو بقيت تبدل نشوفو. شو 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 العكوسات، شو شو. اوكي معليش، نجمع شوية مصيريف ونديرو شي واحد يكون زوين ان شاء الله، واحد الماركة زوينة احسن من هادو. هادو ما كيبانش فيها كاع هاد البيلات هادو، ما كيبانش بحال هكا، هكا مفرق، كيولي كيبان لون واحد، فهمت؟ يعني كيجي زوين perfect. بداو كيلصقوا فيا هاد الكلمة ديال perfect، ديك اللعيبات بحال هكا، nice، it's very good. مازال كاع ما بديناش ال concept وبقى كيلصقوا في هاد الكلمات. يعني خصني ندرب اخوتي ديال هاد الحطه، هادي جاتني perfect. المهم خليه بحال هاد المعوق هكا، خليه هكاك. هاد اللعيبة هادي كتبغي لما تنشعل الضو مورا ديك الكيطاره يعطي واحد الديكور زوين، يعني باش مابقاش بحال هكاك مظلم بحال الوجه ديال واحد عشيري، بحال كيبان فريه، فهمت؟ باش يغطي ديك الشوهه ديال داك الليد اللي ما شاعلش تماك. كاين والو، فريه فريه فريه، كلشي فريه صراحه. ما بغيت نزيد شي حاجة اخرى وما لقيت ما نزيد. راه عندي، شوف، راه عندي باش ندير الديكور وكذا، والله العظيم. ها انتم بحال هاد اللعيبات، هاد الشجيرات وكذا، عندي عطا اش عطا الله ما يدير. وريدات بحال هكا، وحده هنا، وحده هنا، وحده هنا، وحده ليك انت يا الزين. صافي صافي صافي. كنظن واقيلا اخوتي هادشي اللي غندير يعني في البداية، يعني الديكور يكون غير بحال هكا خفيف ظريف، يعني باش ما نغمقش بزاف، فهمت؟ حتى من بعد ان شاء الله من هنا لقدام نتشهروا شوية وكذا. هي الا ما درتي دابا abonner باش نتشهروا ان شاء الله، دير abonner اصاحبي. مالك ما كتعرفش ال outfit اصاحبي؟ مالك ماك ماشي لباس اصاحبي؟ شو السمية ديال القناه؟ كيف سميتها؟ YF، الاختصار ديال السمية ديالي يوسف. الحطه، ما كنتيش كتعرف الحطه؟ سير اصاحبي فحالك، علاش انت اصلا متبع الفيديو حتى لهنايا؟ راه كنضحك معاك، كنضحك. عندكم نتوما شي فكرة ولا شي لعيبة قولوها لي نزيدها، باش تقولوا لي اش غنتقبل الحيط بالطورنوفيس ولا ديك اللعيبات. الحيط انا ما بغيت نقيسو حتى شي حاجة باش نكونوا واقعيين، داكشي الحفير هنا حفر هنا ما عنديش معاه. اي واحد كمل الفيديو حتى لهنايا كنبغي نقول لك سير اخويا ولا اختي، راك في القلب، راك في القلب. اياه ما نقدرش نعيش بلا بكم، استغفر الله العظيم، ما نعيش بلا بك اصاحبي، انت اللي كتعطيني الاكسجين. سير، كنضحك معاك والله الا كنضحك معاكم، والله فيا حس الدعابة زايدة شوية، mais c'est pas grave. انا الشيء اللي قلت له انا كنت كنتصرع عاوتاني، c'est pas grave كذا. المهم شوف، في الفيديو الجاي ان شاء الله غنضرب لكم شي حطه تكون زوينة في هاد البلايصه هادي ان شاء الله، باذن الله تكون حطه فعلا تاركه ان شاء الله باذن الله. دابا شوف، هبط التعليقات ياك وقول لي شنو الحطه اللي تبغي تشوف، حطه كلاسيكيه، حطه ديال انا عميق، شي لعيبة بحال هكا. شوف شي حطه اختاروا عليه، شي حطه ما كايناش في العالم، نكون اول واحد كيلبسها. بغيتو تشوفوا شي حطه بواحد اللون كامل متناسق قولوها ليا، واخا راه ما عنديش انا شي حوايج اللي فيهم الالوان وكذا، ولكن نحاول نجيب شي حاجة ما كايناش. والله اخوتي الا هربوا لي هذاك الضوء، حق الله العظيم ما فهمت علاش هذاك الزرق وهذاك في ال rose، ما فهمتش انا والله، ما بغيت تفهم ليا بالله.